الكرا. انا دوكا تشوف في مول الحانوت راه يبيع دوكا الكرا او يكري ب 15، ب 20. أسا شكون يكري هذا ب 20 مليون؟ وما يقول لك شكون يعزو ما يتزوجوش. انا قلت الزواج هذا سنه، وسنة مؤكده. وقال الانسان هذه مال الدين، باش كمل دينك وزوج. دوكا بنادم دوكا باش يقول لك ازواج توفرهم سكنه، توفرهم العمل، الخدمه. شوفي واحد ما شاء الله طاح الحجر يكسروا. احنا ما عطاناش القواعد، ما عندناش طريقه يكسر. شبيبة تاعنا ما شاء الله هي الشبيبة، واوروبا كاملة يعشقوا في الشبيبة تاعنا. والله ما كاين شبيبة كيما الجزائريين les Algériens.